ترد الماه لحالك، ليه ما مركتي علينا رد الماه سوا؟ كنت معتجها، ما به مية ببيتنا يا خيه. قلت لحالي يجوز انك مشغوله، ما حبيت اضايقك. وكاتبي شيء ما ادري عنه يا مليحه، وش اللي مزعلك؟ سايق الله عليك تعلميني. لا اله الا الله. الصحيح اريد امك تشوفني بمراح بيتكم تقوم تزعل مني. تزعل منك؟ ليه؟ على حد علمي انا وانتي عندها واحد. لا تساليني يا بشاير، اسالي خالتي نوف علامها علي. لا لا يا مليحه، ما هقت انها زعلانه منك، لانها قالت لي علمك ودهياتك تروحي لها البيت. ليه؟ وش بي عندها بعد؟ بي سالفه جديده؟ عجيبه، هو وش اللي صاير بيناتشن؟ ما صار شيء، امك بمقام امي، وانا ما ازعل منها. لعاد تجيها على البيت يا مليحة وتشوفي وش ودها منك. يصير خير إن شاء الله. مليحة، وش وصيت أخوك صفوق يوصي عزام يجيب لك من المدينة؟ علميني يا خيتي. ما وصيته على شيء، وحين يخطر أخوي على المدينة أوصيه على اللي ودي إياه. مليحة، أنتي وش صاير لعقلك اليوم؟ أشوفك تفرقين بين العرب. لا ما فرق، كلهم هلي وربعي. مر المثل يقول الباب اللي يجيك منه الريح سده واستريح. حتى لو كان انا ولا عزام؟ انت رفيقتي وصديقتي يا بشاير، مر عزام ما هو بالوارد. يعني طير تشلوف بخلاف ديره؟ طير قصيت جناحه وما عاد يطير. وما خفتي عليه من عيون الصقر اللي تراقبه؟ الصقر ما يهمه طيري وهجوتي، انه يلوف على طير من جنسه. وان كانت الطيره ما تلفيه ولا هو بواردها؟ تطمني تطمني يا خيه، الطيور عشكالها تلفي، واللي ما هو بالورد اليوم باكر العين ترعاه تمنى ملقاه. ان كان هرجك علي مليحه تكوني غلطانه. غلطانه ولا ماني غلطانه؟ مر يلا نملى القرب ونروح بيوتنا. Thank you.
خالة نوف، انت رسلتي وراي؟ رد السلام بالاول يا مليح، على حساب انت فهيمة وعاقلة. لا تواخذيني يا مبشاير، السلام عليكم. وعليك السلام. فوتي على البيت يمه، يا حيف عليك يا مليحة، بي بنت بالدنيا تزعل من امها. علامتن سمعت طاري زعل وما زعل، ما بدكن تعلمني؟ انت مالك شغل، خلك بحالك. وش السالفة؟ علميني. ما بيصير نخفي عنك يا بشاير، ام وزعلت من بنيتها يما البير، قامت ضربتها تشف، وهذه ما بيها شيء. وش هالحكي هذا؟ عساه مو صحيح. ساعد زعل يا بنيتي، الله يلعن الشيطان، لعب براسي وطغاني. هتقومي تضربيها يمه؟ وش لك عندها؟ ما يهمك يا بشاير، امك مثل امي. يكفي يا بشاير، عليم الله اني كليت حالي ندم، ونطلب من مليحه تسامحني. لا بالله، انا الغلطانه واريدك تسامحيني. حشاك من الخطا يا بنيتي، انا اللي محقوقه. خذي يمه هذا الجلاده هديه مني لك، خذيها يمه ريتها مبروكه عليك. مشكوره يا خاله، الله يديم عليك الخير والبركه. علينها زادت حالاتك حالها يمه، عساها تكون فال خير وبشاره فرح. الله يجبر بخاطرك يمه ويديم عليك الخير والبركه. ارخصن لي ودي اعود على البيت، الحين اخوي يلفي. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا يا ضيف. يا هلا بيك يا ولدي. هذا الحكيم عياد. هلا بل ريحته مثل المسك والطيب. بارك الله فيك. تفضل ارتاحوا. يلا. كنت تشكي من الوجع، هذا الحكيم اللي في يمك. سلامتك، ليش تشكي؟ بعيد عنك راسي يوجعني، والمروه باتت مني. شلون خاطرك بزاد؟ الحمد لله. زينة. تحس بالعطش؟ اي بالله، غدير ما يرويني. وكاد مشيت مسافة طويلة بحر الشمس وضربتك. ألي إنك صادق، عدك معي. عرفت وش بلاه يا حكيم؟ العالم الله صايبة شوبة، الحين أعطيها عشبة ياخذ منها وإن شاء الله ما يشكي من وجع. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا الله، خذ يا ولدي، وريدك تقعد بفضل الله يوم يومين الحين ترتاح، وعقبها تروح وين ما ودك. كثر الله خيرك، لكن عاد المقعد ما ينفعني، لزوم أسري باشر مع فجة الضوء يا مديرة راعي الجود، في قضوة عند القضاء عويبت وأنا طرف بيها. يا زين ما اخترت جماعة طياب وراعيين شومة، وسلم لي عليهم كثير. على رسول الله السلام، يصلب عون الله. اي صحيح، خذ معك ميه بالطريق تكفيك وتزيد، وتظل تشرب وتغسل وجهك، وبعون الله تظل سالم. Thank you.
أواه من جرح ورث بلحش حمامي، أمشي الفلا وبواجد الدمع أبكيه، يا ويل قلبي من الهم ضامي، أصبح عليل مالفا من يداويه، الله من هم كبير غشاني، حملت ذنب كان غيري يمساويه، النفس صدت وارتضت بالصيامي، من حر نار بلحشة أشعلت بيه، لا هم مال لا قليل مقامي، غير الكلام المارضت نفسنا بيه، الجفن عيا عن لذيذ المنامي، ساهر وهم المخاليق غاشيه، عالوالد اللي جافين من فطامي، ودع وداعه مع صديق وناسيه، لا هو مدورني ولا حد من عمامي، لا علم يلفي ولا خبرهم نلاقيه، يا من درى ابوي عينه تنامي، وضافي يدوس الليل وذيب يباريه، ولا نعنهم دق قاتل وشامي، بجنة الفردوس يا الله تهنيه. السلام عليكم. بسم الله عليك. عليكم السلام. كأنك عطشان دون كلمة. يا عونت الله. هيش ترحبون بالضيف بعربكم؟ الضيف مكان أهل بيوت ويا هلابة، لكن المكان هذا ما هو للسلام والكلام. يا ذكر الله، مزيونة وحشمة وفهيمة بعد. أنا غريب عن هالديرة هذه يا بنت الأجواد، مراق طريق لي حاجة أدورها، واسمي ضافي. بعون الله حاجتك مقضية يا ضافي. بارك الله فيك. أقول يا وجه الخير، طالما منك غريب عن هالديرة، دونك عربنا، يا هلا بيك ضيفنا معزز مكرم. الله يعزك ويعلم مقدارك. ما رعد منهم عزبة بعربكم. البيت الكبير اللي يواليك صاحبه يحب ضيوف وما يقصر بواجبهم. تسلم، بارك الله فيك، ويسلم البيت وراعيه بعد. بإذن الله بعد 3 أيام غير أجي وأشرب القهوة ببيت أبوك. خاطر. وين مهبي الريح؟ وين النشامة؟ الحلال راح. علامك يا ولد. الحلال انتهى بالأخو، الحلال انتهى بعمه. انت اركض وراهم يا خلف ولا تضيع الأثر، وانا الحين افزع العرب. سلمتي، سلامتك يا بنت الناس. على هونش توكل على الله. هو حلالكم من اينا؟ من هذاك الناح. زين، هلا هلا بمليحة. فوتي على البيت يمه. عشتي يا عمه. هي وين بشاير؟ ما ودها ترد الماء؟ خويتك سبقتك وتقلك الحقيها. زين، لعاد خلينا الحقها بخاطرك. مع السلامه. لا تواخرن يا بنات، عودن بساع. ان شاء الله يا عمه. مع السلامه. مع السلامه يا بني. وقف يا ولد اخر مذبحك، وقف. Thank you.
لأنك نشمي وينشد الظهر بيك. الله محييك ومحيي الديرة اللي انت منها. بارك الله بيك. الله يعطيك العافية ويجعل رايتك بيضة. الله يعافيك يا بنت الناس ويجعل حظك البياض والسعد إن شاء الله. عليم الله لولاك يا وجه الخير كان الحلال انباق وراح. ربك قدر ولطف والحمد لله. الصحيح اني هكلت همك. عسى الهم ما يخشاك ان شاء الله. تفضل اشرب. الله يسقيك الهنا ويبعد عنك كل مكروه. هنية وعافية إن شاء الله. مشكور يا ابن الجاويد. الله يقدرنا على رد جميلك. أنا ما سويت إلا الواجب يا بنت الناس وأقل من الواجب بعد. يا لخو أنت وين رايح؟ على هونك يا بنت الناس لا تخافي ما أنا رايح. ميرانا وده تطمن على فروسي. من هذا؟ هذا ولد حلال مراق طريج والله ساقوا لنا اليوم. وش عليه؟ حياه الله. مليتي قربتك يا بشاير؟ واسمك بشاير بعد؟ يا زين هالاسم. اترجاك يا خيه ديري بالك على خويتك زين ومن ترتاح دورنا هالكن. الحين تطمنت عليك يا بشاير وترجاك كوني حذر انت وهلش ترى البواقين كثار. يلا ترخص لي يا بنات الجواد خاطرك. هي وش السالفة علميني. آه يا مليحة لو تدري وش صار لي. تراني وقعت ولولا الله قدر ولطف كانت حالتي بالويل. وانا اقول علام لبنية هم صفرنا وحالتها حالة. حمد لله على سلامتك يا خية. سلمت الله يا مليحة. ومهي الهانو بس البواقين انهبوا حلال ابوي والراعي لفا يركض يفزع العرب وضاف يكثر الله خيره لحقهم ورد الحلال. وانت وقعت من الخوف؟ لا يا مليحة انا قلت للراعي يركض ورا البواقين وانا ركضت مشان افزع العرب. قمت وقعت وصارت حالتي حالة. لفا ضاف يمي وقال لي خلك مكانك انا رد حلال هلك وقال وفعل. كثر الله خيره يا خيه. يلا يلا وصلك على البيت. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. يا طويل العمر أنا أشدك بالله محمد رسول الله بمطلبك من ربك وبمغزر كبك تأخذ لحق من أبو إسماعيل. وصلت يا هويمن علمني وش سالفتك. داخل على الله ثم عليك. معلان ابو اسماعيل وربعه هجموا علي ببيتي ولولا انهزمت وكاد اذبحوني. ابو اسماعيل ليه هقلت انك كنت تسرع بحلالهم من زمان وش اللي صار بينكم؟ انت قلت يا القاضي كنت اسرع بحلالهم من 3 سنين حين طلبت شرطي قال لي انت كنت تاكل وتشرب وش تريد اكثر من هيك. وبعدين قلت له يطلع لي عندك بس انا 3 نعاج الحين حقي عندك 9 نعاج انطيني اياهن وشوف راعي غير يسرح بحلالك. قام ضربني بالعصا وقال لي ودك تسرح بالحلال غصب عنك ولا تراك تطلع من الديره كلها. بسيطه بسيطه هذا الديره للجميع وما حد يقدر يطلعك منها. طال عمرك ابو اسماعيل طماع وكلنا نعرف هالشي. شاف هويمر وحداني راد يستقوي عليه وياكل حقه أما هو لزوم أنه يقف عند حده. هذه بعيدة عن شاربه وحنا ما نقبل الظلم والساكت على الحق شيطان أخرس وأنا أشوف شغلي معه. Thank you.
يا طويل العمر جماعة أبو إسماعيل، هدوا خربوشه ويمل ونعفوا غرلاته بس هلا، وما ظل شيء بمشانه. تطمن يا هويمل، الحين يجنك اشياه ومرباتر تحطهن مع حلالي وتسرع عندي، ولك عندي عجز زود عن اللي كان يعطيك ايانا ابو اسماعيل. قم الحين عود لبيتك وابناء. بارك الله بيك طال عمرك. ابويا جسار تروح معه ونجو عليكم تقول لهم انا اللي ارسلتكم. اي والله يا عم. اخوي العويبد يعاونك. تنهج الحين ام ابو اسماعيل وبالكلمه الزينه تجيب حقه ويمل من عنده، تسع اشياه يسوقن بنفسه الهان، وعساه ما يجبرني اقعد ومقعد ما يقدر عليه. فالحال يا طويل العمر اللي ودك اياه يصير. انتي توكلي على الله، وانا الحين اروح على البيت احط قربتي واجيب قربتك. يلا. ولا يهمك. الله ينطيك العافيه يمه. والقايله علامتك يا بنت، وين قربتك؟ اه يا يمه لو تدري وش اللي صار معي يا ملمه. وش اللي صار يا بنت؟ علوم السلامة إن شاء الله. ما صار شي يا الحبيبة، من رجلي تزحلقت وأنا جاي من يم المه، ولولا الله من فوق ومرساله كان الحين تقرون الفاتحة على روحي، وكاد ما عندكم ولا راس حلال. ترى حلالنا النهب يمه، والله ستر علينا. وش هالهرجة اللي اسمعه؟ اهرج زين يا بنت. يا يمه مليحة تشهد على كلامي، من ربك ستر وارسل لنا ولد الحلال ونشلنا من ضيقتنا، ولولا الله ولولاه كان الحلال مباق. لحق البواقين ورد الحلال وما قبل يروح لين تطمن علي. وانت الحين شلونك؟ تشكي من شي؟ لا بس اشوف حالي تعبانة شوي. والحلال وينه الحين؟ هرعه مع الراعي. زين يمه فوت ارتاحي بالمحرم. لا تخافي يمه ما هي مستاهلة، التعب يروح المهم الحلال ما يروح. والغريب الله يبيض وجهه، الوين راح؟ راح بطريقه ما ادري وين. وليه ما عزمته يمه على بيتنا؟ ان كان له نصيب يا يمه لسبد ما يلفي، وانا دليته على بيت ابوي. يا حياه الله، الزوم نشكره ونكرمه حين يلفي يمنا. الله يسهل طريقه يا يمه. فوتي خيا عند البنات. تامر يا اخوي. بشاير خيتي يا بشاير. السلام عليكم. هلا يا بنتي. السلام. فوتي. هلا بمليحه اقعدي هاني امي. هلا بمليحه عربنا يا حي الله. هو من بعدك به بعربنا ملايح وشحنا بجنبك. على هونشن يا بنات كلشن زينات ومليحات. الحمد لله على سلامتك يا خيه، كنت خايفة إن وقعتك وخوفتك رمنت بالفراش. الحمد لله يا مليحة ربك ستر ولطف، مير عاد للحين الخوفة ما راحت مني. الصحيح حين صفوق علم بسالفتك زعل كثير ولامك وقال شلون ما فزعتنا وشلون تركض بلا وعي. الإنسان لزوم يكون حذر من كل شيء. الصحيح إنه صادق، مير عاد هذا اللي حصل والرجال ما قصر. الله ينطيها العافية. ألين هالرجل نشمي وراعي خوى. هو وش اسمه؟ قال اسمه ضافي. وهذا كل اللي قاله؟ وش بده يقول يعني؟ لا عاد هذا الكلام اللي قالت لك ها؟ اي بالله هذا اللي سمعته من مليحة. اسمح لي. تفضل. يا نوف يا بنات فوت جاي ابو بشاير، ما بي حد غير مليحة. مساكم الله بالخير. يسعد مساك يابا. هذا صفوق وصل لي كلام صار حول البير وجيت اتاكد من السالفة زين. خير يابا. بشاير انت وش صار معك اليوم؟ بسيطة يا ابو بشاير، ما صار غير الخير ان شاء الله، لا تشغل بالك شر وزال.
على هون سنوف، أريد أسمع الكلام من بشاير. من هو الرجل اللي كان يم البير؟ عابر سبيل يوبا، وقال إن اسمه ضافي، هو اللي نشلنا من ضيقتنا يوم الحلال انتهب. أفا عليك يا أبو بشاير، شوفك ما قلت لبنيتك الحمد لله على السلامة وعقلك شرد، ليكون همك الرجل اللي حكيت عنه. يا نوف، الرجل سوى معنا معروف ما ينسي، ولازم نكافيه، هذا هو سبب سؤالي. ايه، بس هي ما عرفت عنه شيء من خوفها ورعبتها، غير انه مراك طريق واسمه ضافي. الله يكون بعونها يا عمي، هو اللي صار معها قليل. مليحة، انا عتبان عليك كثير، ليه ما علمتيني باللي صار في حيده؟ حقك علي يا عم، انا قلت لصفوق وقلت لحالي يجوز انه يعلمك. انت حاضرة السالفة من اولها؟ لله يا عمي، وصلت بعد ما صار اللي صار، وظني ان ضافي ولد حلال وما قصر باللي قدر عليه. ما عرفت منه ومن اي عرب؟ لله، ما هرجت معه، مرهو قال لي ديري بالك على خويتك يا خية. ها، وش قال بعد؟ هذا كل اللي قاله. يا ابو بشاير، هو انت بس علمني، انت وش اللي ودك توصل له؟ ابد، ظنيت ان البنيات تعرفها منه علشان نكافئه على عمايله. يجوز انه ما يحب يتباهى بالمعروف اللي يسويه. ايه، وكاد هذه مثل ما قالت مليحة. مليحة بنت عاقلة وفهيم، الله يهنيك بشبابك يبا. بارك الله بك يا عمي. اقول يا الربع، افلح من ذكر الله وصلى على النبي. لا اله الا الله محمد رسول الله. الكلمة منكم حاضر وما حدا غايب؟ اي بالله حاضرين. انا اقول وش راي الطارد والمطرود؟ تصالحوا قبل ما تسمعوا فرض القاضي وقبل ما يسمع منكم، والصلح سيد الاحكام. حنا جيناك ونمش على هداك. توكلنا على الله، وش راي الطرف الثاني؟ اللي تحكم بيه موافقين عليه. لكن انا اقول يا الربع، هو فرض القاضي دفن حصى والله قرط عصا؟ لا بالله دفن حصى. لا عاد قوم يا جلعود عد حشتك. يا قاضي العرب، يا فكاك النشب، جيتك هدي قدي، وافلح من ذكر الله وزاد الصلاة على النبي. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اليوم بين عيونك وباشر بين متونك، بالولد الفالح وبالمال السارح وبالانثى وما تجيب وحلابات الحليب ونسافات العسيب، وش قولك باللي تعرض للدخيل اللي كان عند أبوي الله يرحمه، وسبه بشيء ما هو بيه وفنعه لما خلص شهوده على خدوده، وإن شاء الله اللي يلحق بقطع يمينه وسبي ماله وبنينه، وهذه حجتي يا القاضي. قم يا جلعود اقعد نشانك، وانت يا سمعان قم هات حجتك. يا قاضي يا القضاء، يا شايف حق الله ما يخفاه، يا جاحد يا مجحود، يا واقع بالبيار السود، ان خبيتها تضرك وان طلعتها تسرك بالصلاة على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. وش لك يا قاضينا باللي ما شفته بعتمة الليل ولا بضوء النهار، وانا ان شاء الله من عندك ومن عند جاويد الله بري. قوم يا سمعان قد مشانك. انا اقول انت يا المشتكي كان عندك شهدين نقيين تاخذ حقك، وان كان ما عندك سمعان يحلف اليمين انه لا هف ولا رف، وان كانوا حلف اليمين تراه بري. طال عمرك شاهدي رفعان دخيل ابوي، لكن عاد ما هو هان، وانا ريس سمعاني حلف اليمين. وش قلت يا سمعان باللي سمعته من جلعود؟ لا انا ما حلف اليمين. لعاد انت سويت اللي ادعى به جلعود عليك. الشيطان طغاني، ولما شفت رفعان طار صوابي. يعني انت معترف؟ تراني انا غلطت، واطلب السماح من الله ثم من جلعود ورفعان. وانا حكم عليك يا سمعان بقطع لسانك حق مسبق جلعود، او تشتريه بعشر نياق وضح، وقطع يمينك اللي ضربته، أو تشتريها بخمس نياق، وتقطيع وجه جلعود وأبوه تحط الحق مربع. يسلم لسانك يا القاضي، عشت علينك نجيت حظك. اسمعوا يا جماعة الخير، اللي قضى بها القاضي حق وحكمه على الرأس والعين، لكن أنا أقول يا جلعود وانت ذكر الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، إن الحمل تزيل على سمعان، وأنا ترجاك الوجه الله وجوه الحاضرين انك تخفف عنه. تراني الوجه الله تعالى والوجوه الحاضرين كلهم مسامحهم لليوم الصغير لليوم الكبير، ما يعاد
خلوه يذبح حوارين ووزعنا في قرى الديرة. بارك الله بيك، علينا الصلح سيد الأحكام. بارك الله بكم الجميع، وإن شاء الله تظل قلوبكم عامرة بالخير والمحبة. أقول يا وجه الخير، طالما إنك غريب عن هالديرة دونك عربنا، يا هلا بيك ضيفا معزز مكرم. الله يعزك ويعلمك دارك. ما رعد منهم عزبة بعربكم. البيت الكبير اللي يواليك صاحبه يحب الضيوف وما يقصر بواجبهم. يا هلا بعزام. حمد الله على السلامة. الله يسلمك. يا هلا والله. عساك بخير. هلا وعليكم السلام. شلونك يا عمو؟ حي الله ولدي، حي الله ولدي عزام، يا مرحبا، اهلا وسهلا. يلا حيه، ارتاح ارتاح ولا ابوك ارتاح. تفضل يا عمو. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. ها يا ولدي طمني، وشلون كان مشوارك؟ الحمد لله ميسر، شريت كل وزمنا وما ظل شيء من اللي طلبتوه وما جبته. جزاك الله خير، يلا لك الحمد، وان شاء الله ما شفت شر. ما يخفاك يا عمي، لكن الحمد لله اللي مع الله لا تخاف عليه. ونعم بالله، وانا والله هرجك يدل انك لقيت تعب شوي. ما يخفاك الحال، عيال الحرام ما يخلوا حد من شرهم، وعساهم ما ضايقوك. لا يا طويل العمر، لا تخاف علي، ترباتك. تسلم يا ولدي، انت تربات ذراعك. رويح حشوفك قعد، انهج من الجماعه كلهم، شوف اللي وصل عزام على اغراض يجي ياخذ الليلو. وانت جبه عقب ما ترتاح وعقب التعليله تعلمني وش صار معك. يصير خير، يصير خير ان شاء الله. عموه لا تؤاخذني، اشوفك مهموم، ترى روحي من دونك. تسلم روحك يا جسار، مريدك غير سالم. زين يا عم، لعد علمني وش اساوي. تدري وش ببالي الحين يا ولدي؟ تذكرت ضافي. ضافي؟ الله الله يا ضافي، الرجل طلع من الديره ما هو شايف الضوء، وانت بعد يا عم ما ريحت باله. هرجك صحيح، مر وش اساوي؟ عنت على باله غير يترك الديره. يجوز هو تسرع، لكن يا عم الحق معه، ودي يدورها له. قلبي عليك يا ضافي، العالم الله وين هو الحين، وما يندرى وين توجه. يا عموه ضافي ولد نشمي وما ينخاف عليه. تراني لو أدري وين هو الحين أرسلت وراه طارش لجل يرده وعلمه كل شيء يعرفه عن أهله. على الله إنك علمته يا عم جسار. باتر تاخذ معك ذهاب وتروح يم الرعيان تشق عليهم، ولا تونا. علينا وعليك خير، تصبح على خير. يا هلا بالضيف. السلام عليكم. عليك السلام. يا هلا والله. أنا مهلي. يا هلا بيك. كيف حالك؟ هلا، تفضل على الشقة ضيف. حياك تدوم. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام. مرحب، يلا حية. يلا حية. حياك الله. من قال له حية؟ أهلا وسهلا. السلام عليكم. حي الله بالضيف. كيف الحال؟ حياك الله من ممشاك الملفاك. عكيس الله ثم كيس عمي رجوان. تفضل يا ضيف، تفضل، حياك الله. حيا وتدوم. القهوة القهوة يا رويح. كيف الحال يا عم؟ هلا بالله، الضيف يشربها من يدي. عافاك الله، عافاك الله. تفضل يا النشمي. حياة تدوم، انا اسمي ضافي يا الاخو. عاشت الاسامي. حياك الله يا ضافي، يا مرحبا. تفضل يا عمي. قهوتن دايمة بوجودك، بحياتك وحياة راع البيت. الله يحييك، يا هلا وسهلا ومرحبا، كرمت. حياة تدوم.
يلا حيه يلا حيه. أنا يا ضيف اسمي عزام، وهذا عمي رجوان كبير عربنا. يا هلا، والنعم منك يا عزام. حياك الله. والنعم منك يا عم رجوان. الله يحييك، والخير بوجهك يا ولدي. يما علامة علمت من هو ضيفنا؟ وانتي وش دريتش بيه يا بنت؟ على هونك يما، هذا ضافي. ضافي؟ ومن هو ضافي هذا؟ ضافي ما غيره اللي صدفني يوم انتهب الحلال. صحيح، الله يرضى عليه وينجيه من الضيقات ويقدرنا نقوم بواجبه. حياك الله معزز مكرم بإذن الله. حيا وتدوم يا وجه الخير. الصحيح اني ما انا متوني، مرعات شفت بيوتكم قلت مرة تريح عندكم واشرب قهوتكم. الله يحييك هالحين وكل حين. لكن عاد وليش مستعجل؟ بعدنا ما شفناك يا رجل. مكثور الخير يا الأخو، لكن الصحيح عاد اني مستعجل، وخيرها بغيرها ان شاء الله. الصحيح احس كني اعرفك من زمان. الله الله، والصدق يا عيالي ان الله سبحانه عز وجل اذا حب عبد حبب خلقه به. الين الصحيح. الله يعطيك العافيه يمه. ومن قال تعافى يا ميمتي؟ اقول يمه يا خير ودنها جمل ما ترانا بحاجه له، وطي فضه بعد. زين، لا عاد خذ فيكتش مليحه معك. مليحه يا الحبيبه، اي يجوز انها مشغوله وجوز ما لها خاطر. اسمع الكلام يا بنت وخذ فيكتش معك، ولا خليك انا وانا اخلي رايح يروح يجيب الميه. على هونك يمه على هونك، اخذ مليحه معي نجلب الماء سوا. زين يا كريم. على وين؟ أريدكم ترخصوا لي يا وجوه الخير، أريد أنهج بطريقي. أنت علاش مستعجل؟ خلك الليلة بعربنا ترتاح وعقبها الله يسهل عليك. صدق، البيت بيتك وأنا أبوك وحنا لازم نقوم بواجبك. بارك الله بيكم، ألينكم ما قصرتم، لكن عاد لي حاجة أدور عليها وما أقدر أتوخر عنها. زين يا ضيف الرحمن، لكن لزوم عاد توعدنا تعود علينا مرة ثانية. يا وجه الخير، الأيام أطول من أهلها، وإن كان لي نصيب إن شاء الله أمر بيكم وأمرح عندكم. حي الله بيك هالساعة وكل ساعة. السلام عليكم. وعليكم السلام، برعاية الله وحفظه. عوافي الغزالة. يعافي قلبك، علامك نهجت بدري ليكون المعازيب قصروا بواجبك. حشاهم من التقصير، مير شوفت القمرهم خلانا ننهج بساعة. يا عون طله، هو القمر صاير يقعد بالشق مع الضيوف ويتمشى بالبرية؟ تصدق هذه جديدة علي؟ انت ما تدري ان القمر يجوز يقعد بالمحرم، ويجوز يقعد هان ويضوي الديرة كلها؟ كل شيء جايز. تدري يا بشاير، من شوقي لك تمنيت لي جناح وطير يمك. انت شلونك يا بشاير؟ عساك بخير. انا مديونه لك بعمري من هذيك النوبه. رد جمايل يعني؟ الجميل ينحمل وينرد لراعيه، مير اللي عندي ما هو بجمايل. امانه ترى من يوم شفتك وقلبي أمانة عندك، وعسى أن الله يجمعنا بالحلال يا بشاير. أمانتك محفوظة، وصونها بعيوني، وتوكد اللي عندك
هو عندي. تدري يا بشاير، ترى أنا غار عليك من الديرة واللي بيها. تغار منها؟ ليه؟ هي وش بيها لمنك تغار منها؟ وليه ما غار منها يا بشاير؟ يكفي انك انت بيها وانا بعيد عنها. وكاد جرى لعقلك شيء ما ادري وش هو، وكاد انك مشيت بالبرية بحر الشمس وصابك اللي صابك. اجذب عليك ان قلت لك ان احوالي مثل العادة ما بي خلاف. ليه؟ وش هو السبب؟ اللي غير احوالي يا بشاير اني طول الطريق وانا افكر بيك. ترى انت غزال، وليجى صياد يصيدك يذبح انه عيونك. الين هرجك زين، وحين تسمعوا لوحده تطرب له وتصدقه. مير عاد وش رايك بالرجل اللي داس بساط معزبه وشرب قهوته وكلى من زاده ونكس يتنصب عند بنيته؟ ان كان قصده شريف ونظيف وقصده الحلال يا بشاير ما يخالف، وانا اشوف انه ما سوى شيء يخبث خاطرك لا سمح الله. يا بشاير يشهد الله ان قصدي شريف ونظيف بعد، وانا ما اقبل اخونا العيش والملح. لا تواخذني، تراني ما قصدت اجرحك، وانا ما شكيت بنيتك ابد. لا يا بشاير، من قال لك اني واخذك؟ انت لزوم تكوني حريصه وتعرف الرجل اللي قبالك. ومين قال لك بشاير خايف تبوقها؟ لا يا ضافي لا، انا ما شك بنيتك، ونيتك عارفها زين. باذن الله ما توخر عنك، وانا الحين ردت لي روحي. يا بشاير ترجاش تاخذيه، يذكرك بيا لجل تحفظين العهد. منديلك ما فرط بيه ابد، ما انساك باذن الله. الحين اودعك الله يا بشاير، باذن الله ملقانا عن قريب. بخاطرك يا الغالي. الله يرعاك ويكون معك وين ما رحت.